السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم في قناة يوكي 99. اليوم جايبين لكم لعبة، طبعا زي ما وعدتكم نكمل GTA. راح ننزل كمان حلقة عن ما لعبت فيها مرة ننزلها، ننزل كمان حلقة عن ماينكرافت نكمل. طبعا قلت لكم انا كتبت ال comment، كتبت الكومنتات مش جايبني هون. شباب صار في شي غلط معاي، دقيقة. يا عمو ضايع ال load، ليش؟ يا الله. شباب راح نبدأ من الأول اليوم لأن ال load شكله انحذف أو في ناس لعب فيه. عاد أنا حاط كلمة سر على الجهاز، مش عارف ليش. شباب أنا بحلها وبرجع لكم الحلقتين. شباب back، طبعا بعد ما جبنا سيارة عدت مهم بحدود 5 6 مرات، عدت من الأول طبعا اللعبة. فعيني قاعد بوصل هاي البنت إذا بتتذكروا هون على هذا المحل. طبعا السيارة فقعت فجبت هذا. هون وصلنا، معطوني 1500. بعدين بدي أذكركم بشغلة، وقفت هون، هون كانت صف السيارة، وقفت هون ولفيت زي هيك وأنهيت الحلقة زي هيك، وقفت ونهيت الحلقة. فهسه راح نروح على المهمة نفسها هاي اللي هون ال راح أفوت. يلا مين هادي يركب معي؟ ما في شو. هسه طبعا بديش اخبي المفاجأة، لا لا راح اخبيها. في هسه طبعا اكيد عرفتوا انه من الاشي اللي اخذته هسه انه في ضرب، فيا يعني جد في ضرب. لا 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 عشان نقدر نهرب بالسيارة. ليش نهرب ولا نضرب؟ يا حبيبي ايش الاغاني هاي؟ ايوه بس لازم نوديها محل التصليح، مش عارف ليش بس يلا. يلا تفحيط طبيعي والله طلعت تفحيط من اخر هاي السيارة. بس نفوت هاي الدخلة، لا مش هاي اللي بعديها. هاي فحط منيح بس مش لهالدرجة. كيف بديش ادعس ناس قدام الشرطة ولا عادي؟ ها جتني شرطة بس يلا. تشوفوا السيارة مكسرة، بس بتصير السيارة من الآخر. طبعا كل مرة مهمتين مهمتين عشان مهمات شوي هيك طويلة. طبعا بجوز ما نكملش بهاي لأنه بصراحة مش عارف، يعني مش حابب إني أطول فيها، مش شايف عليها دعم كثير، يعني بس كم من واحد بيحضروها، يعني مش لهالدرجة كبيرة. جوز نوقفها عند هاي المهمة إذا ما شفت دعم لايكات. ايوه 4000. بدي اروح اسيف هسه عشان ما اعرف وين سيفنا، عشان ما يضيع زي هذيك المرة. شو الاغاني هاي؟ طبعا بالعطلة احنا راح اصير انزل عن GTA V. اذا بدكم GTA V او Grand Theft Auto V او Grand 5 قولولي. صح مرة save كمل، صح صح. اروح save هسه. يلا يلا على التسييف، يلا يلا. يلا هون صف هاي الكراج عشان ناخذها المرة الجاي. سيارتنا سيارة الصيف. نسيف هاي اخر وحدة. Yes هيك سيفنا. بس خلنا ناخذ سيارتنا ان شاء الله تعرفينها. فك الباب. ايوه طب نروح راح اروح على ال كمان نفس المرة. لا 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 صح صور ورا. كنا بيه هون تفحيطة. وين رايح؟ يلا يلا. وين وقف يعني زمر؟ إيه. يلا ثواني برجع لكم شباب، رجعت لكم. طبعا امي كان بدها شغلة مني، وديت لها اياها. مش امي يعني اخوي، اخوي كان. ليش كذب؟ دي بطل كذب عليكم يعني، عشان بصراحة بستحي انا. اخوي بده. وين نروح؟ عند هذا. ايوه بس بروح ثواني برجع. Okay شباب، لا تنسوا ال like، subscribe. طبعا اليوم حلينا مرحلتين زي ما قلنا، كل فيديو رح ننزل مرحلتين. واذا ما اجى دعم على هذا الفيديو بصراحة انا مش راح ابطل انزل، راح بس انزل Minecraft. ولا تنسوا like، subscribe، ولايكات. مع السلامة.